تاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك. وهدم البناء حين امتنعت بيوتنا بالشاشات والقنوات والأجهزة الذكية لنصل بها إلى ما نريد من خلال تلك الموجودات من القنوات وجماليات ظاهرها. فما أن توفرت لنا تلك المقتنيات بأنواعها لأفراد الأسرة، إذا بالصالات والمجالس الفسيحات تضيق بنا ذرعا، فانفض شمل الأسرة، ووجد كل من أفراد الأسرة بغيته حسب مشربه وهواه، وإذا يرى أنه لا يصلح أن يجالس أحدا بجواره حتى لا يرى خصوصيات مطالبه، فتنافرت الأسرة وامتلأت قلوب أفرادها وحشة، وأعين الشكوك ترمق كل واحد للآخر، فأصبح البيت الذي ملئ سعادة يمتلئ أنانية وغطرسة وشكوك واتهامات، فسقطت أركانه حقيقة وإن بقي بنيانه، وزاد الطين بلة أن أصبح الفرد يرى أن خروجه من البيت أسلم له في تحقيق الجو المناسب، فانهدم الكيان الأسري. فهل لا وعي لمنع هذا الهدم؟ اقبلتك الأنفس الظمآ إلى لقياك حيث الأمن والإيمان، فرأتك أعظم زائر.